السلام عليكم، معكم الفنان جمال بدوح ومن لا يعرفه. نهضروا على الدعم ديال الدولة. واش هاد الدعم خاص الناس اللي محتاجين ولا دوك اللي عندهم فلوس نزيدو نعاونوهم تاني باش يديرو فلوس؟ كتلقى واحد مثلا ما خدام ما خدام كما كنقولو حنا بالدارجة، وحيدو ليه الدعم. كتلقى واحد عندو الطوموبيل، عندو l'affaire، وكيعطيوه الدعم. ما فهمت انا والو كيفاش. واش هاد الدعم اللي خرجو هاد الناس واش هو مساعدة ولا واش هو مساعدة ولا هدية؟ حيت كاينة الصدقة وكاينة الهدية. الهدية كياكلها أي واحد واخا يكون غني، الصدقة لا، خاص الفقراء. نعرفو هاد الدعم هذا اشنا هو، واش صدقة دعم الفقراء ولا هدية للأغنياء؟ نتمنى شي واحد يفهمنا في هذا ال live هذا، حيت قلناها في الفيديو شحال من مرة وهذه بدون جواب مقنع، حيت عادة ولا normalement خص يعطيو الدعم للناس اللي ما خدامينش ولا اللي محتاجين، عندهم عذر ما قدروش يخدموا مثلا. هادو اللي خصهم يعطيوهم الدعم، ماشي واحد خدام عنده l'affaire صحيح واخا يلوح الجمل، الجمل يضرب مع الجمل يلوحو ومازال كيعطيوه الدعم. تلقى واحد ما فيه دجاجة ما يجدها، حيدو ليه الدعم. شي تناقض، ما فهمت انا كيفاش كيبازي، كيفاش كيناقشوا هاد الامور هادي. كيفاش درنا هاد ال live باش نستافدو جميعا. جمال بدوح en direct. حيت اي حاجه ماشي عاديه خصنا نهضر عليها. عاد داكشي ديال كورونا تا هو داكشي الفلوس اللي خرج الكورونا، كان شحال من واحد عنده l'affaire وشد داكشي داك الدعم ديال كورونا، كاع ما شدينا حنا اللي جالسين. ما فهمتش الحياة علاش داروا لنا الدولة، علاش دار داك الشيخ وداك المقدم. يا هاد الشيخ والمقدم عارفين الناس اللي محتاجين واللي ما محتاجينش، هما اللي خصهم يقيدوا اللي محتاجين للدعم، ماشي l'ordinateur، ماشي تشجيع بلاكا، لا لا ماشي هذوك. كيديروا داك الشيخ والمقدم باش هو عارف الدوار مثلا، ولا عارف الحي، ولا عارف الدرب، اللي خدام اللي ما خدامش، اللي مريض اللي ما قادش يخدم، اللي كبير في العمر، المرأة مطلقة عندها أطفال مرملة بحال هكا. هادشي خص يخدم بهاد الطريقة هادي. ولا كانت شي معاونة حتى هي، خص هاد الناس كيعرفوا اللي ما عندوش، ولكن كيكون داكشي العكس، كيعطيو دوك ديالهم المعرفة والفاميلة. شنو المشكل كيفاش داير؟ بس دابا كدير المراقبة، خصك تراقب ثاني المراقبة، شي يراقب شي، ما تخليش المراقبة راه صافي راه خدمة، ما تخدم بنيتها وبمعقول، ما كاينش داكشي. كدير المراقبة وخصك دير لها المراقبة اللي راقبها، ودير المراقبة اللي راقب المراقبة اللي راقب المراقبة، وسير وزيد، حيت بنادم صعيب، صعيب بنادم يخدم من نيتو هادي، واخا كتخلص الدولة وداكشي، تخلصو الشهرية ديالها وداكشي، ولكن بنادم لا يهديه. والدعم هذا اللي خرج الدولة زوين، واخا هو قليل زوين، وكيقولوا لا اخي راه 50 ألف فرنك، راه 500 درهم ماشي قليلة. كاينه واخا قليله، ولكن عندها الاهمية ديالها، ماشي بحال كاع والو مثلا. ولكن المشكل اللي كاين، لمن كيعطيو ديك 500 درهم؟ هذا هو المشكل فين كاين، يعني ما كتوصلش للناس اللي محتاجين ليها. كما قلت لك قبيلة، راه الناس عندهم l'affaire، طوموبيل، يعني الكماليات، وكيشدو الدعم. كتلقى واحد معاه ما خدامش كاع وما قادش يخدم وحيدوا ليه الدعم. شتي المشكل كيفاش كيفكروا، كيفاش ما فهمتش. خص يكون مع التليفون، مع من تهضر، ماشي l'ordinateur ولا هادي ولا اشنو هو المشكل. اخويا راه حيدوا لي الدعم، اشنو عند خدام؟ لا، علاش؟ هادي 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 هادي، كتشرح ليها سميتو ديالك. Par téléphone، ماشي غتسنى تسنى تسنى 3 شهور ولا شهرين باش يناقشوا. اش كيناقشوا؟ ما فهمتش كيناقشوا. الحاجة راه كتحلف في السيمانة، لا كاع كثرت السيمانة، 3 ايام، نهار. ولا ال retard عندنا عادي، ياك؟ ال retard عادي عندنا حنا. وقت ما جا الخير ينفع. قال لك ماشي تاخرنا 600 سنة ولا شحال باش تاخرنا. وقت ما جا الخير قال لك ينفع. طاق طاق على مش صافي، سير على حاجة اخرى، سير سير سير. 500 درهم راه دير كريدي مثلا، غتشد مليون ولا 2 مليون، ديك 2 مليون دير بها l'affaire ولا دير بها شي موهبة ديالك اللي عندك ولا هادي. على ما ديك 500 درهم كتخلص بها الكريدي، يعني راه تحرك القضيه. ماشي واخا 3 شهور، قال لك شهرين عادي يجاوبوك. واش ما يديروا التليفون؟ انا بالنسبة للتليفون هو الحل. الموظفين كاينين، كيتخلصوا، ايوا شنو هو المشكل؟ يعني باش نعرفوا شنو هو المشكل. الا هضرتي مع بنادم ماشي بحال كتهضر مع l'ordinateur، كتصيفط l'ordinateur وداكشي. المهم الدعم هذا ما فهمتش انا، ما فهمتوش انا كيفاش داروه ولمن داروه. انا بالنسبة لي عشوائي، حيت الدعم هو فكرة زوينه، ولكن خص دوك اللي محتاجين اللي يشدوا الدعم، ماشي العكس. كما قلت، عنده l'affaire وخدام وعنده الطوموبيل، عنده الطوموبيل وعنده الدار، يعني هذاك راه صافي، هذاك راه مهني راسو. عطيو الناس اللي ما عندهم والو، نبداو بال zéro، الاولويات. Inviter cette personne à l'écran. شكون هذا؟ سمعتيه؟ رشيد مان، سي رشيد الفنان تنميرت. اللي مهني في راسو نخليوه صافي، هذاك راه هنانا. راه شي واحد ما عنده والو، à zéro، وبغا ينطلق، هذاك اللي خصهم يعطيوه الدعم، ماشي العكس. يا عالم يا ناس، هذا هو المنطق، هذا هو ال logique. كيقول لك في ديك السلسلة ديال logique، هذا هو ال logique. السيد ما خدامش عطية الدعم، ما قادش يخدم عطية الدعم، كبير في العمر عطية الدعم، امرأة أرملة عند الدراري مطلقة عطيها الدعم. هادو هما اللي خصهم يشدو الدعم، ماشي الأبطال. البطل راه بطل، هو اش بغا 500 درهم ولا كما كنقولو عطيو، حنا كنقولوها بالشلحة بالسوسية، فتاي الشيخ ولاد الشان. عطيو دوك اللي كلاو ياكلو ثاني. وهي هذيك ما فهمتش انا، بحال هاد القنوات اللي هي ناجحة ما كيهضروش على هادشي، كيفكروا ما في ريوسهم صافي، كيهضروش بحال هاد المواضيع هادي. ولا هادو بحال المواضيع اللي خصهم يهضروا عليها، ماشي مواضيع اجتماعية، الحاجة اللي كتضر الشعب وبعض ماشي الشعب كامل، مهمشة، الطائفة المهمشة خص يهضروا عليها. بحال هاد الدعم هذا يعني عشوائي، ماشي هو هذاك. فكرة زوينة ولكن التطبيق ديالها والتسيير ديالها ماشي هو هذاك. خص الدعم يعطيو كما قلت الناس المحتاجة ليه، ماشي السيد غنى الله عنده خدمة، عنده طوموبيل، عنده l'affaire، عنده الدار، ويدير اي واحد عدد ديال الفلوس راه يشدهم. هذاك اللي يقول لك لا ما كرهاش، ولكن حنا اولويات، اولويات. السيد ما خدامش، ما قادش يخدم، شي راجل كبير، مسن، ارملة، بحال هكا، ماشي. voilà. انا بالنسبة لي، انا في رايي، هذا هو الراي الشخصي والمنطقي. نوريكم شوية تيغولا، هذا هو اسيرو. تيغولا الواحة. خصنا نشد شي واحد نقول لك علاش فيلميتيني. خلينا في الموضوع ديال الدعم، هذا هو العنوان ديال ال live. الدعم هذا خص يشوفوا كيفاش يديروا يحلوا المشكل ديالو، ما كيوصلش للناس المحتاجه ليه، كيعطيو الناس اللي لاباس عليهم، يعني غلط. قلت انا مقدام وداك الشيخ هو اللي خص يقيد الناس اللي يجدوا الدعم، هو عارف الناس، هذا ما خدامش، هذا ما قادش يخدم، هذه مرا كبيرة، هذا راجل كبير، بحال هكا، عارف الدوار. ماشي اي واحد مشى سجل، ممكن كاع تكون عنده la retraite ولا تكون عنده الشهرية، يمشي كيصيفط ليه الدعم. انت كتعمر التعبئه كيحيدوا لك الدعم. ما فهمتش انا. كان عندنا الويفي خلاو لي الدعم، عندي الويفي 20,000 فرانك، مني حيدته وحيدوا لي الدعم. كيف ما فهمتش انا كيفاش. مني عندي الويفي كنخلص 4000 في الشهر، خلاو لي الدعم، حيدته زعما باش المؤشر ما يطلعش، وحيدوا لي الدعم، كلها خليته بعدا. شتي مشكل ما فهمتش انا. دخلوا الشباب اللي كيعرف هادشي، l'ordinateur، هادشي l'informatique، هادشي، دخلوا الاعلاميات بحال هاد المسائل. دابا عندنا مشكل ديال هادشي ديال الاعلاميات، مازال عندنا مشكل فيه، وما خصوش يكون داكشي كما قلت. تهضر مع بنادم direct، الا كان بحال هكا كتقيد عادي، ولكن الا كان شي مشكل كتهضر مع بنادم ماشي l'ordinateur. بحال اليوتيوب حتى هو فوقاش يجاوبوك، ما خص تهضر مع بنادم صاحبي، بنادم. لا، ما كانش تعويض ديالهم، واخا يبغاو يعوضوا دوك الالات وداك التخربيق راه والو. خص الانسان. سي حسن بردود، مرحبا بك، تنميرت ازول. خصنا نهضروا مع بنادم باش نفهموا شنو هو المشكل، ماشي l'ordinateur. قلت لك اليوتيوب عندهم هذا المشكل، مشكل اليوتيوب شركة عالميه، والو كاين والو تسير والو. خص اي بلاد ديال اي بلاد يديروا فيه فرع ديال اليوتيوب باش تهضر معاهم. عندك مشكل في l'AdSense مثلا، عندي المشكل انا في l'AdSense، ما عرفتش شنو هو المشكل، خصنا نهضر معاهم. هذا كتصيفط لهم في سميتو، فوقاش يجاوبوك encore هذاك الشيء في والو، ياك كتخربع مع بنادم. لا، طق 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 طق، سميتك، نمرة la carte، كيشوفوا المشكل شنو هو في البلاصه يحلوه. عندك هادي خصك دير هادي، ما ديرش هادي، حيد هادي، ساهله. المشكلة كتبقى في التسيير، ماشي شركة قداش، ولكن كتلقى الفراغ، كتلقى الخلل، كتلقى مكاينش تسيير مزيان. التسيير اللي هو كلشي. كاين ديال الدعم كيعطيو الناس اللي خدامين، عنده طوموبيل، عنده l'affaire، عنده الدار، كيعطيو الدعم. واحد ما خدام، ما قادش يخدم، هادي كيحيدو ليه الدعم. ما فهمت انا والو، داكشي داروه بالعكس. ما فهمت انا التبسة. الدعم كيديرو الناس اللي ما قادينش يخدمو، مراض، مسنين، أرملة عندها الدراري، بحال هكا. ماشي واحد كما قلتو يضرب مع الجمل غيلوح الجمل، غيلوح الجمل، غيلوحو وعطوه الدعم. سي زكي الفنان وكي داير البهجة، ماني بهجة ماني بهوج. اش قلتي انت في هذه القضية ديال الدعم؟ واش سمعتي ال live من الاول ولا لا؟ لا، نفس المشكل، انا غنتبعهم تيتحل المشكل. وصاحبي بنادم اللي هو محتاج الدعم كيحيدوه ليه، واللي لاباس عليه وخدام وعنده l'affaire وعنده الدار وعنده يعطيوه الدعم. ما فهمت انا والو، فهمت شي حاجة البهجة انت؟ انا ما فهمت والو، داكشي داروه بالعكس. هادي هي تيغورا اللي فاش كنجلسها، هي نوريها لك بعدا. شفتها قيله قبيله، طبيعة مع الطيور والشجار والمياه. هذا الواد كيسقيو به جوج دواور. هذا الواد اكثر من 400 سنة هذا الواد هذا. ايوا نتمناو خير. شنو قال سي زكي؟ طلعت لك كوكب شتا البارح ولا البارح؟ علاش شحال هادي باش شتا؟ وراه بلاصتها هي première série اللي هذوك راه حماق اللي سمحوا فيها تهبط. راه كوكب راه كان عطات البطولة الحسنية جوج مرات، حيت كانت ديك الساعة وقيلا الرجاء يمكن لي نضرب مع وقيلا الرجاء ولا الوداد، وزيرات هاد الكوكب باش تربح. ايه الرجاء، حيت كان الحسنة لعبة مع الوداد والكوكب مع الرجاء، وزيرات هاد الكوكب تما في مراكش باش الحسنة تدي البطولة. بقى ديك الساعة 2002 ولا 2003. كوكب راه قادر نيت هذاك راه سواسي هذوك. مزيان سيدي مبروك. شتا في beIN Sport. الموضوع ديال الدعم، انت ما عندكش السوق دوق في الدعم، انت راه عندك l'affaire، اش بغيتي شي داعم ولا انت كلام صحيح هادو. عندهم بالمقلوب. معقوله، لكن لا، اصحاب القنوات، دوك القنوات اللي كتلقى عنده مليون abonnés ولا جوج، خصو يهضروا على هاد المواضيع هادي، وكتلقى الناس كيدعموهم ب les abonnés والجيمات والتعاليق، وكاع ما كيهضروا عليهم. بعدا كيهضروا على راسو. لا، القناة ناجحة خصها تهضر بحال هاد المواضيع اللي كتقيس الطائفة المهمشه باش تحسن الوضعية ديالهم. عادي الا قادر على هذا الموضوع، ما فيه والو، يدير ال live شي مره وحنا نتبعوهم تشد الدعم. ويه، هذا هو الدور ديالنا، النقد الاجتماعي. حاجة ما هي ماشي مزيانه في المجتمع كتنقدها باش تكون زوينه، في الإدارة، في الشارع، في الجامع، في الدار، في القهوة، أي بلاصة. كتعطي المشكل وكتعطي الحل. المشكل ها هو والحل ها هو. هادشي هذا هو الدور ديالنا. رجع ديك الساعة 2003، قيل ديك الساعة، قلت على ذاك، وكانت شي فرقة كاع ما تسوق ليك. لا، الكوكب راه ديالنا، الكوكب ملي كنا في ال deuxième série، مازال في 84، الثمانينات، كتخلع. عندك الكوكب، عندك جديدة ديك الساعة، خريبكا، وجدة، هادو كانوا واعرين هادو. 82، 83، كنا حسن باقي في ال deuxième série ديك الساعة. المهم، وراه مراكش راه خص يدعموها. راه ها les hôtels تما راه يمولوها، راه تكون اغنى فرقة في المغرب. اشنو خصها؟ بحال هكا دير نيت الحسنية، يكون مولوها في دوك les hôtels، داكشي ديال السياحة، راه تكون احسن فرقة. ولكن ما كاينش ديك النخوة ديال والجيش. حتى هي الجيش كتمثل الجيش الوطني، خص يدعموها، والملكية خص يدعموها، تكون فرقة ملكية، الجيش الملكي، الجيش الملكي، ما تكونش فرقة عادية. ما فهمتش انا كيفاش كلشي وداكشي باين، كلشي واضح، ولكن كنلقى العكس، كتلقى شي حاجة ماشي منطقية. ما عرفت علاش. واش الناس اللي خصهم يخدموا ما كيكونوش في البلاصة ديالهم، ولا ما عرفت كيفاش كيحطوش الحاجة في بلاصتها، ولا ما عرفت كيفاش. حيت كلشي بالمنطق، بالفطرة، تعيش مخير، ساهل تعيش مخير. صا 2003، حتى انت شاد مع الكرة مع راسك. هدف اللاعب ما عقلتش شي ذاك الرجل عقل. كنا ديك الساعة حنا مع الحسنية، بقينا مع الوداد نيت. كاينة عقل، كان الحد عقل هذاك النهار. مزيان السي زكي الفنان، كلشي زين. كاين شي غدا ولا والو؟ واش عندك انت الصناك ولا شنو عندك؟ نديرو لك لي شهر هنا، نديرو الزكي لي شهر باش يدوزو عندك الصناك ديال الا كنت كدير الماكلة. وقدرت تصيفط لنا شي حاجة مع مول الطاكسي من تما، تجي مازال سخونة من مراكش لهنا امسكراد، تجي ماكلة مازال سخونة. ويه، هذا البرانسي في مراكش، طلعوا لعند سي زكي في مراكش، في السناك البرانسي. يلا درت لك لي شهر، يلا. كنهضروا على الدعم السي زكي، الدعم اسيدي ما فهمتش انا كيفاش الدعم. فكرة زوينة ولكن ما فهمتش فيها، كاين هناك خلل. الدعم خص يعطيو الناس اللي هما محتاجين ليه، اللي ما قادش يخدم، اللي ما خدامش يقلب على خدمة ما لقاهاش، انسان مسن مرأة ارملة عندها الدراري، ماشي واحد خدام عنده الطوموبيل عنده الدار وكاينش الدعم. ما فهمت انا والو. Hein، c'est pas logique، c'est pas logique ça. خصهم يراجعوا هاد القرار هذا، يراجعوه ويناقشوه، راه هناك خلل، فيه الخلل. شكون اللي كاين في فرنسا؟ انت راه كاين في فرنسا. الاسم تاع السناك في مراكش، صافوري، صافوري سناك مراكش صافوري. هي كتنافس فركوس. ان شاء الله نجي عندك، علاش لا. راه 2022 في المونديال طلعت حتى الوزان وبدت في مراكش نيت 5000 ريال في لوطيل، مشيت من مسكوت من هنا بعد تما ودزت لكازا بت فيها حتى هي شوية عليها، وطلعت سميتو الوزان في المونديال ديال 2022. سبقتيه لان نحن فرقناها منك وقيله. الفركوس تا هو نقال، قال كينقل ملي كان في المدرسة تا هو. جي عندك علاش لا. دابا مضاربين مع عرفتي كيفاش الضو، مازال تقدر يكون شي فيلم تما ولا شي ما تعرفش شنو قدام، من قدام هنا قدام ان شاء الله. مع هادشي ديال البطاقة droit d'auteur الفيلم الجاي ال deuxième هادي مازال ما قديناش الوراق. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله هاد السي زكي، علاش لا. كيف كيبغي يكون محور مزيان، كنبغي انا الحرية بحال هكا، ما كاين حتى واحدة. ديت مع الويفي ديالي تما بشوية عليا، ما فين زربه اش غندير في الوزان بشوية وحنا كدور صافي. كنبغي انا ال calme، ال calme والهدوء هادي والوحدانيه بحال هكا، كنلقى فيها خاطري. الماء والخضار والوجه الجمال ولا الوجه الجميل. هاد ال live نطلعوه ونلوحوه في اليوتيوب، هاد ال live هذا نطلعوه ونلوحوه في اليوتيوب باش يجيب مشاهدات. عليه فركوس كاع ما يتسوق لك، عليه داكشي كيعاود هو، عليه دابا وصل للعالمية صافي. قال لك واحد المرة وقيلا عند رشيد شو. وقيلا انا خصني رشيد شو. واه، من هذاك رشيد شو، وقيلا حتى هو سوسي يمكن. هذاك اللي خصني انا، هذاك رشيد شو يستقبلني في دوزيم. واه، تما غنبان مزيان. واحد المرة عيطت لي في التليفون، قلت له واش رشيد شو؟ قال لي لا، رشيد العلالي هذا. انا ما عرفتش واش هو سميتو نيت عواه العلالي، هو فهمتني، فهمتي. قلت لي اسمح لي، اسمح لي اصحابنا، واش رشيد شو؟ ما بقشش فيه، وقيلا مراكشي هو ولا ما عرفتش، سوسي يمكن، هو كاع عرفت سوسي. شحال هاد عيط زعما يستقبلني زعما. ونمشيو عند تا ضروري طلعنا من السي تا نديروه ضيف شرف في شي حلقة، في شي فيلم غنبينوه وصافي. المهم زعما راه هو راه كاين في الساحة، ندورو معاه شوية وصافي، واحد الدويرة صغيرة ويبان حتى هو زعما راه مازال في الميدان. ولا يشافيه. صالح مع فركوس هو مزيان مزيان، صالحو. وخص فركوس يتهلا فيه. دابا فركوس هو معروف، هادي خص كل مرة يجرب شي فيلم، ما فيها والو. كما قال رحمه الله كل وكل، ما فيه والو حتى في الميدان الفني. الله احسن كما احسن الله اليك، ما فيها والو. اما صحابك ما تفرطش فيهم، ما فيها والو، ما تخسر والو، ما عرفتش انت تخسر شي حاجة من جيبك. البنار معكس على والو صافي. وقيل رشيد oui، ولكن راه كازا راه بحال قلتي الكرش ديال الديب، عرفنا واش من كازا، ولكن كنقولوا حنا الاصل وقيلا سوسي، هو كيعرف سوسي يمكن. هذاك اللي خصنا، هذاك رشيد شو. واه الا مشيتي لعند بنتي في ذاك البرنامج، واه ديك الساعة يشوفوك المنتجين، يشوفوك مخرجين، يشوفوك، تعرف على الناس مزيان. ما عندكمش هاد انتوما قناة في مراكش؟ ما قناة ضروري تكون في الرباط وفي كذا، تكون قناة في مراكش صاحبي، قناة خاصة ديال مراكش، تكون تلفازه فضائية، وتكون في اكادير، انا قلتها شحال من مرة انا هادي، وتكون في الاطلس، وتكون في الريف، في الناظور، في الحسيمه، ما فيها والو. نقولوا حنا خص ضروري حنا نمشيو للرباط ولا كذا. كاينه في العيون، انت كاينه في العيون بحال هكا، تكون في اكادير، تكون في مراكش بحال هكا، يعني الجهوية تخدم الجهوية، تكون الجهوية. حيت ما والو، هادو دوها في فلوس السياحة صافي، الفلوس صافي، اش بغاو هادو شي فن ولا شي، غير الفنادق و صافي، الفلوس صافي، هادشي ما كاينش. داك الفنانة ما هضروش على هاد القضية هادي، هذا هو المشكل. إذاعة راه كاينة، إذاعة جهوية حتى كاين، كاينة، ولكن بغينا نعطي التلفازة والإذاعة تكون خاص. عندك قناة 8 تكون في أكادير، تكون هذه في الأطلس، هذه في الناظور، هذه في مراكش، هذه في العيون، بحال هكا. الجهة تسير المسائل ديالها. زوينة هاد الفكرة. ايوا نتمناو خير، نتمناو خير، نتمنى الخيرات لهاد البلاد السعيد. خصها الشيء هاد المعقول يولي احسن بلد في العالم كامل، حيت كلشي فيه، فيه الفلوس، فيه الطاقة، الشباب، فيه الشباب لعلك ترضى في ميدان. واخا خسرنا البارح مع جنوب افريقيا ماشي مشكل، لا بغينا نديو داك الكاس ديال الشبان. المهم نتمناو خير. خفنا ثاني في كاس افريقيا ديال الكبار يوقع كما وقع للشبان. هذا المشاكل اللي كتقضي على الكرة المغربية، مشاكل. كيخليش الكره نزيهه والفن نزيه. خص الكره تكون نزيهه والفن نزيه بحال هكاك، باش يكون الابداع، يكون النجاحات، يكون ماشي ما يدخلوش الشعبه في رمضان، ما يدخلوش القراوش مع الشوا. كتعرفوا شنو هو القراوش؟ حيت نتوما راه سواسة، سميت الزكي مراكشين راه سواسة، غير ما بغاوش يهضروا بالسوسية، اصلهم سوسي جنوب افريقيا. عقدة شي عقدة ما كاين تما شي، لا ما فهمتيش تاني انت سي زكي الكرة عقدة، ما كاينش عقدة هذه، هناك مشاكل كيدخلوا شعبها في رمضان، القراوش مع الشوا. خلي الكرة بوحدها، خلي الرياضة بوحدها، السياسة بوحدها، الفن بوحدو، كل حاجة بوحدها. ماشي عقدة، عقدة لا ماشي عقدة، عقدة أوديب لا. واخا السي زكي الفنان، نتمنى هاد ال live نطلعوه ان شاء الله ونلوحوه في اليوتيوب باش يستافد، باش تبقى والنتيجة ديالو توصل. حنا بغينا الدعم يوصل للناس اللي هما محتاجين للدعم، اللي ما خدامش، اللي ما قادش يخدم، الراجل كبير، ارمله، ماشي الناس اللي لاباس عليهم خدامين عندهم l'affaire، عندهم طوموبيل، عندهم الدار وكيعطيهم الدعم. نخدموا بهذا. بهذه الجمله هذه. الى ملتقى شي live اخر ان شاء الله.